لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل فيديو فور رفعه. حكاية حورية البحر إيريال. هذه القصة التي نسردها هي جميلة ومميزة، لكنها غير عادية. فيها نتحدث عن فتاة تسكن في أعماق البحر تدعى إيريال. تبدأ هذه القصة في أحد المحيطات البعيدة، وهناك كان مجموعة من البحارة يشقون طريقهم بين أمواج وهدوء المحيط. وتحت تلك الأمواج كانت تعيش مخلوقات كثيرة وعديدة، أجملها تلك التي تسمى عرائس البحر. وقد كان لهم ملك يسمى شيبان، وله الكثير من البنات، ولكن أجملهم تلك الأميرة المشاغبة التي تسمى إيريال. وفي هذا اليوم كان الجميع يشاهد عرض باسم الملك، ولكن إيريال المشاغبة تركت العرض أمام غضب الجميع ووالدها، فقد كانت تجمع بعض الأشياء من سفينة محطمة، هي وسمكة صغيرة تدعى فلتة. وقد كان يملأها الفضول عن حياة البشر. وفي الوقت الذي كان النورس يشرح لها عن الأشياء التي جمعتها من السفينة المحطمة، تذكرت حفلة أبيها، وها هي تعود مسرعة إليه. وفي الجانب الآخر كانت تعيش ساحرة شريرة يملأها الحقد من الملك وبناته، وكانت تفكر في طريقة لكي تؤذيهم. وصلت إيريال إلى أبيها وقد وبخها كثيرا، وخصوصا لما عرف أنها صعدت إلى السطح، وقد كان يحذرها ويقول أن البشر همج ويجب أن تتجنبهم. لكن إيريال بإحساس ما جعلها تقول أن البشر ليس كما يقول. وقد غادرت اجتماع أبيها وهي غاضبة وحزينة. أحس الملك بالذنب لأنه أكثر من توبيخها، لكن السرطان عصبان قال إنها تستحق، وإنها مراهقة ولا تعرف الطريق الصحيح. كلف الملك بعدها السرطان عثمان بمراقبتها. ذهب عثمان لمراقبة إيريال، وقد كانت إيريال تدخل إلى مخبئها السري الذي كانت تخفي فيه أشياء وأدوات صنعها البشر، كانت تجمعها منذ مدة. وقد كانت إيريال تتساءل كيف للبشر أن يكونوا أشرار وهم يصنعون أشياء جميلة كالتي جمعتها. ثم بدأت الغناء وهي حزينة تتمنى أن تعيش حياة البشر. انكشف السرطان عثمان أمام إيريال، وأمرته ألا يخبر والدها عن المكان السري. ثم مرت سفينة فوق السطح، وصعدت إيريال مسرعة تتفقدها. وهناك شاهدت أمير يدعى ريق وقد أعجبت به. وبينما كانت إيريال تستمتع بالعرض، هبت عاصفة قوية حطمت السفينة وألقت بمن فيها في عرض البحر. وبينما كان الأمير يغرق في ظلمات البحر الكبير، سارعت إيريال وأنقذته وألقت به على الشاطئ. وعندما كانت إيريال تتأكد من سلامته، فتح الأمير عينيه وشاهدها، ولوهلة جاء مستشاره وكلبه، ومن ثم وبسرعة اختبأت إيريال وراء صخور البحر. قام الأمير وهو يسأل المستشار عن الفتاة التي كانت أمامه، والمستشار يقول أنه يتخيل فقط. لاحظت المرأة الشريرة كل ما حدث، وعرفت أن إيريال قد أعجبت بالأمير وقد كانت تدبر مكيدة ما. وفي الصباح وبالخطأ من عثمان أخبر الملك بما حدث. ذهب الملك باتجاه إيريال، وهناك وبخها كثيرا وحطم جميع مقتنياتها التي جمعتها
وأمرها ألا تفكر في البشر مرة أخرى، وتركها غارقة في الدموع. وثم ظهرت حيوانات الساحرة الشريرة أمامها ونصحوها بالذهاب إليها لمساعدتها. وافقت إيريال، وها هي في الطريق لملاقاتها. وقد كانت محاولة كل من عصبان وفلتة فاشلة في إيقافها. وصلت إيريال للساحرة الشريرة، وقد عرضت عليها الساحرة عرض، وهو أنها ستعطيها وصفة تجعلها من البشر، ولكن إن لم تجعل الأمير يعترف بحبه لها في 3 أيام ستأخذ منها حريتها وتصبح عبدة عندها، وأيضا لا يمكنها أن تستخدم صوتها. وافقت إيريال على عرض الساحرة، وبتعويذة من الساحرة تم تحويل إيريال إلى فتاة جميلة، وهي الآن في اتجاه الشاطئ. وهناك وعلى الشاطئ كان الأمير حزين لأنه لم يعثر عليها، ولن ينسى صورة الفتاة التي أنقذته. وعند وصول إيريال إلى الشاطئ التقت بالأمير مباشرة، وقد تعرف عليها واكتشف أنها لا يمكنها الكلام، وأخذها معه إلى القصر. تم تلبيس إيريال بفستان جميل من قبل الخادمة، كما أنها جلست وتناولت الطعام مع الأمير والمستشار، وأشار عليها الأمير أن تذهب معه في الصباح في جولة، ووافقت إيريال. مرت أول ليلة لإيريال وهي من البشر نائمة على السرير سعيدة بحياتها الجديدة. وفي الصباح ذهب كل من الأمير وإيريال في جولة بين شوارع المملكة، وقد كان الملك شيبان يعطي أوامرا بالبحث عن إيريال في كل مكان. ولما حل المساء أكمل كل من الأمير وإيريال جولتهما، لكن على متن قارب. وفي لحظة كان الأمير سيعترف بإعجابه لإيريال تدخلت أسماك الساحرة الشريرة وأفسدوا كل شيء. عرفت الساحرة أن اعتراف الأمير لإيريال بات وشيكا، وقررت أن تتدخل. وفي تلك الليلة كان الأمير متوجها لاعتراف لإيريال. تتدخل الساحرة مرة أخرى، وقد حولت نفسها إلى فتاة واستعملت تعويذة للإيقاع بالأمير. وفي صباح يوم الثالث قرر الأمير تحت تأثير تعويذة الساحرة الزواج منها، وكل هذا أمام إيريال. ظلت إيريال تبكي طوال اليوم، وأمام غروب الشمس دقائق قبل انتهاء مهلة الساحرة لاحظ النورس أن الفتاة التي سيتزوجها الأمير هي نفسها الساحرة الشريرة، وعاد مسرعا ليخبر إيريال. قفزت إيريال متجهة إلى السفينة التي يقام عليها الزفاف، وهناك تدخل النورس ووقعت القلادة الساحرة الشريرة التي تستخدمها في سحرها وانكسرت. بعدها يعود الصوت إلى إيريال ويزول تأثير السحر على الأمير. وفي لحظة كان سيعترف فيها الأمير لإيريال ويطلب يدها للزواج انتهت المهلة، وعادت إيريال إلى حورية بحر مرة أخرى. ظهرت الساحرة بشكلها الحقيقي وأخذت إيريال وقفزت بها إلى البحر. ثم ظهر والد إيريال لإيقاف الساحرة، لكن وجد أنه تم حقا إبرام صفقة بينهما، ولا يمكن للملك أن يوقف ذلك، وقد كان قانون البحر يمنعه لانتهاك أي صفقة أو عهد. لكن الساحرة عرضت أن يكون في مكان ابنته، ووافق الملك من أجل إيريال. وحولته الساحرة إلى نبتة عجوز وأخذت تاجه وعصاه. وفي ذلك الوقت كان الأمير عريق يصارع الأمواج بحثا عن إيريال. تستخدم الساحرة قوة التاج والعصا وتصبح عملاقة الحجم، وفي لحظة كانت ستوجه ضربة قاتلة لإيريال يتدخل الأمير عريق بسفينة محطمة ويصدمها، فاخترقت سارية السفينة المكسورة بطنها. وبقليل من الحظ وشجاعة الأمير تم القضاء على الساحرة،
وعاد كل شيء إلى مكانه، وعاد الملك إلى طبيعته، وكل ذلك حدث بفضل شجاعة الأمير. وعندما لاحظ الملك حبهما جعل من إيريال بشرا مرة أخرى ليجمعهما معا، وتم إحياء حفل زفاف ضخم على سفينة وبحضور الجميع، وحتى عرائس البحر والملك شخصيا بارك زواجهما. وفي الأخير وفي المشهد الختامي الأمير والأميرة يلوحان للجميع من فوق السفينة، وابتسامة الملك والوالد من أجل ابنته التي هي واحدة من أجمل أميرات ديزني. شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنشر المزيد من القصص.